شباب موهوب يلعب بالسراب، صواب الهوم ويخلي بالاسباب، غالب عروب يسبب اختلاف، ثم الحظ يكسب الاجناب، شقيق الاحمق عالق الفراق يعتلي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الخير أنا اليوم مصطفى وفراس. كيفكم شباب؟ زينين. شلونكم؟ عليكم. شباب طبعا اليوم عندنا سلسلة سكاي بلوك 1 بلوك. السلام عليكم شباب. طبعا احنا حاليا بجزيرة سكاي بلوك. والله احنا كذا ما ندري انه انا عبالي بس سكاي بلوك يا ولد. حتى نفسك بركة. يعني هذا انا طبعا هاي بلوكات تنقص. شباب وبنات. طبروا شباب خلينا نشوف التست. اذا انكسرت لا تطلع لك غير نوع بلوكون كتاب، وهذول ما يعرفون انه شباب صبروا خليني بس افتح التشيست. اوبا بي اكل. واحنا ما لا حد ياخذ الاكل. احنا ما عندنا جوعانين. وفي خشب. المهم خلطتكم بس الاكل. فرا مصطفى نزم اكل. سعودي؟ هاي 20 براس الزم. طبعا هاي الاكل مو انا حاطه من التشست. اوكي في خشب حلو عمود نصنع لنا بيكاكس وتراك كرافتنج باركار. ستيك. باركار. يا شباب والله في راسه هذه طب المي. عادي المي هذا يحترق. شنو عاد المي؟ ليك خرب. ما عندنا خشب كافي للبيكاكس شباب، ما عندنا خشب اصنع بيه بيكاكس. زين ايش عندنا هسه احنا؟ يا ولد ما في خشب. تقول عندنا شباب ثواني نرجع لكم بس نضبط الشغله. شباب رجعت لكم جبت خشباي كانت تعجب الانفنتوري وانا ما مركز. قاطع قمود. قمود مين؟ لا والله مش لا نفتح القرية. شباب انا حكسر وتوقفوا ورايا. اكو طينه غلط الطينه. ما عندي خشب كافي. والله حموت. اقدر اجمع مصطفى. اطلع انا اجمع لها مصطفى كسروا الخشب بيديكم. واخرتين هلا انا اكسر يموت. انا بالماء اذا اكسر. شنو هاي؟ لا وخر. شباب شبيكم؟ صبروا شباب بس اصبروا شباب خلينا نجمع احنا بعد خشبايتين قصدي حجرتين. ترى هو كل الخشب لنا شباب. ايش بيكم؟ يا ريت في راسي تجمع. لا انا حطيت. مصطفى عقابك راح يجيك. ما اسوي عقاب. اطلع يبرجم والله سجنوني. سجل اجمع لكم ستونيا فجأة احترقت باللافا. شنو هذا؟ كابل ستون جنريتر. ايش بيك ما تعرفه؟ يعرف بس اعطيني بيكاكس افلت بيه. شفت والله راح لكم لا تكسرون الارض. استبروا داس مصطفى لازم هذا بيكاكس خشبي. اعطيني اياه. لي مصطفى كسر. انا ما واخر اشتري لي اكس وبيكاكس شباب واخر منه. لقلقت. يموت. طيب ثواني وارجع لكم. مصطفى واخر خلا كسر انا اتكسر. بيكاكسي اقوى. روح كسر من الكابل ستون بيكاكسك الحجر طب الماء يكسر. موتون. ساس اجيب لك. فاطلع خشب النذر. اوكي جمعنا ليفز كابل ستون. يلا فراس راح اجيب لك بيكاكس. افلك شاني خاي يصير عندك 3. فلك هو يطلع. فراس امسك بيكاكس. طيب جاك بيكاكس مو مصطفى؟ يا رجال. طيب لا تكسر هنا انا مصطفى. فراس اجيب لك بيكاكس. مصطفى صار له ساعة يوقع الكابل ستون باللافا. اوكي. اكتب جوا الماء وكسر. بس اثنين جمعتهم. اوكي انا اسوي طلعان الاثنين اعطينيهن. اوكي. او نعطي البيكاكس. غدي 4 دي. تعطيني هسه دا اصنع بيكاكس للفراس. فراس اصبر حطيك بيكاكس. الزم فراس اطلع برا الماء دا اعطيك. مصطفى واخر مصطفى خل اجمع. انا حبني. لك ايش تبني؟ احنا عندنا بلوكات. اكبر المنطقة. لا مو تبنيها بالبلوكات يا ورع. احنا غير نكبرها بالسلاب. اوكي هذاك والله. اديها. بركة.
بس اصبر، بكر ما منها فايدة الليفز. شفته يلا ذني اغراض اعطيك اياها ديرت الجماعة ها لك ما محتاجين. عيد اخذ فراس عفي عليك، كسر كابل ستون. يعني اخذ تريني شنو؟ تريني اخذ تعالوا شباب، تعال يمي. جرافل، بكر اطلع برا المي. بكر شنو؟ اوه لابس يا ولد، لابس موارد. وخرو لك مو دايموند هذا، خل اجيبه. قتلت نفسك عليه. خلص اللعب. اذني جمعت لها حطها بالصندوق. ما يحتاج، لا تسوي بقينا هسه بعدين. مصطفى احنا نريد نجمع موارد شوي. اوكي لا ما حد يروح له هسه. حلو، بدا يطلع عندنا خشب البويم العادي. ريدستون ما يطلع لنا شيء من عنده لما عندنا بكاكس ايرون. يا ولدي الجزيرة ذيك لك بالنا بيها تشست، لازم نروح له. وبلوكات الاند وات ذا هيل. شو طلعت؟ اوكي شباب، اتوقع صار عندي شوية حجر وخشب. سحبي ممتازين. اصبر على فراس قاعد يكتب بيه. شباب مو تكتلون ببعض. ريدستون مرة ثانية. اوه علينا. اوكي اخر خشباية وبعدها واخر شباب الكرافتنج تيبل حاليا نحتاج هوني. سلاب، حلل الخشب فقط تروح هناك وسلابات يا حبيبي. حلل سلاب. يلا يا ولد اخفوا نذر. وخر هاي نذر بريك. بلشت ما محتاجها يا ولد، ابقى وراي. حمشوني وياك نمشي. انا بصرفت 4 سلابات على 3 سلابات على الفاضي. نروح على الجزيرة اللي بعدها. تعال فراس ذكر قدامنا بيه صندوق. ايش قد بعيده؟ فراس اطلع برا المي. لك انت بس انا تبني، انا قاعد ابني عندي بلوكات، عندي سلاب اذا انحط. على كيفك تنظر تمشي. شكلك بعدها بالتشيست. يردك 20 بس الحين خلصنا ولا حق نوصل. اكل لي 20. لو عندي هواي سلاب. قد كوما مصطفى ما بيحلح. شفت دير بالكم شفتوا، اذا ما انا شفت ما توقع. بس ترى عادي يعني. كب انفنتوري يب. طبعا شباب مو انا حاط الكب انفنتوري من الماب. بس لا تقولون ترى احنا كذابين. لا والله سرقوا من الماب. لانه احنا ليش نكذب يا مصطفى؟ لانه احنا ما نكذب. احنا نوصل والله حلو. لا حد ياخذ التستانة طب اول. مصطفى بس بتهزم انا اخذ الغراض. ارجعوا جمع مصطفى، روح ارجع جمع فراس، روح ارجع جمع. انا قلنا مشوارك يا ربي. بس انا افتح التست ما تاخذي الغراض. ايه بس بدي اشوف شنو داخله. انا ترى اعطيكم الغراض، ترى احنا كلنا بالسلسلة. بس هنا يي علينا مطرت. لو اكو ناس مو احسن. ناس مين؟ لان صارت اللعبة صعبة. لو مصطفى ارجع لي وراي. مصطفى ارجع لي وراي. ارجع شفت حبيبي. شفت ومر. وقعت مصطفى. وقعت هتبكي فريش. لك اصبر التشست. شناي صار لي ساعة امشي على عمود الورد ولا مسست. لا يا زمن والله اطفي على وجههم هذول. دين عمل امشي
صار لي ساعة يا شباب أمشي. بالأخير تطلع هاي الموارد. وقعت. وقعت. أوه العالم العادي. هم زين غراوي تبقى. غراوي تبقى. مصطفى وخر دا جمع. انت وخر. متى حقيقة بارك. تجميع إلي. ما خلينا نجمع. لا منطقة كتير. شكلها حاجة غلط. لا تتدخلك. ثواني وارجع لكم. اوك شباب رجعنا لكم. ما عليكم. فراس يكفي. قاعد اجمع تجمع. يا رب بس اقدر القى ايرون عمود اقدر اكسر ريدستون. شباب ليش ما شفتون؟ انا عندي 8. صارنا ساعة نمشي بالطريقة خاف يطلع لنا ورد. اي احسن. لا تشنو احسن؟ والله صدق شنو احسن فراس. يموت. ليش مصطفى؟ والله حلل. انا الحين قاعد احلل كل البلوكات اللي عندي واروح اسوي بيهن سلاب. انا اروح هناك. شنو سلاب؟ سلابات للبناء يعني شنو مصطفى؟ شنو عندي سلاب ما غريبة شباب. 19 شنو؟ كلستون هاي. ليش خشب؟ حلو. ايش هذا؟ بدي شيء. جزيرة الصوف هم بيها تشست. ياكو. ايه حتى وقعت. سكيت بيصوف. يا الله. فراس عاوز اجمع خشب منه. قلت لي العالم العادي. بس مو هناك يكون كوماندات وشفته. اوكي شباب احنا شباب نوصل الجزيرة وارجع. اوكي شباب وصلت لكم بعد ما وصلت جزيرة الصوف. جيب الدايموند. جيب الاميرالد. جيب الذهب. اعطيني دايموند. ناخذ من الصندوق. ليتس جو شباب. بحبوك. اخذت كل شيء حبيبي. يا معود. مع السلامة. شباب غير اساعدكم اني. لا تطلعني مصطفى فراس وقع نفسي. اتوقع سمعتم الصوت. هلا والله شباب. شلونك اوقعك؟ لا توقعني يا ورع. اقدر اسوي بيكاكس هسه من الدايموند. والله سوي الواحد. بيكاكس دايموند يا حبيبي. سوي الواحد. شوي بعد مصطفى. ما عندي بس دايموند شوية. والله خشب. لا ممكن توخرين منه. ريدستون يا هلا تعال. كان كسرني ذابك. هلا والله بالريدستون. شباب بدينا بمرحلة الكهف اتوقع الحين. اي والله مرحلة الكيف. قام يطلع لنا فحم. شباب نبي موارد يا حبيبي. شباب 23. انت مهتم لي بالستون يا حبيبي. شباب شكلي انا اقدر اسمع لكم فرن. شباب ثواني وارجع لكم. اوكي شباب رجعت لكم. كله كابلستون خشب اشياء زفت. هلا بالشباب. باركة. ليش ما نروح للجزيرة أم الصحراء؟ لا ما يحتاج يا شباب. أصنع فرن لكم؟ لا ما يحتاج. اصبروا خليني احلل الخشب اللي عندي. لا يكفي تقمزين. اوكي يسوي سلاب من كل الانواع. شباب قاعد اسوي سلابات طبعا مو على مود الجسر بل على مود اني كبر الجزيرة. اكثر سلاب عندي هو سلاب الخشب هذا. فشباب شوية. باركة. بس أنا مني شو أسوي بيهم؟ يوشا. خذني لمي. شباب ثواني ونرجع. واكد شباب قصدنا نهاية الفيديو. اتمنى عجبكم. كان لكم باركر مصطفى فراس طبعا مثل ما تشوفون بيكاكس دايموند من بداية السلسلة. فالمهم انكم وصلنا نهاية الفيديو. اتمنى عجبكم. كان لكم باركر. استنوا بالله واشتركوا القناة وتفعيل الجرس. اشوفكم مقاعد فيديو وقادمة ان شاء الله بخير وصحة وسلامة. مع السلامة. بيس.